السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تكونوا بخير على خير. كتشوفوا هاد الفيديو ديال اليوم ان شاء الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ العائله مزيانه؟ مرحبا بكم في القناه ديالي. مرحبا بالناس الجداد اللي دخلوا عندي، كنقول لكم شرفتوني بزيارتكم. مرحبا والف مرحبا. نتمنى يكون خفيف على قلوبكم، نتمنى هاد لي فيديو كاع اللي كندير يكونوا نالوا اعجاب ديالكم، وان شاء الله نوعدكم انه غيكون ديما جديد وديما يكون من الحسن للاحسن ان شاء الله. ومع الوقت كلشي غادي يكون زوين، كلشي غيكون جديد، وان شاء الله نتوما درجه بدرجه غتشوفوا كلشي جديد ديالي والتطورات ان شاء الله اللي غتكون. والناس اللي قدام وداخلين عندي في القناه من الاول كنقول لكم شكرا بزاف على الحب ديالكم، شكرا على الدعم ديالكم والتشجيعات، شكرا بزاف بزاف. وان شاء الله الفرحه الكبيره اللي غتفعل القناه غنشاركها معكم، وغتكون فرحه كبيره بزاف بزاف اللي غنتقاسمها معكم نتوما حبابي، حيت نتوما وليتوا العائله ديالي اللي كتفرج فيا ومشاركه معها حياتي ومشاركه معها داري. مهمه البنات ما نطولش عليكم. نتمنى هاد القناه ديالي الى عجباتكم ولي فيديو ديالي اللي كيعجبوكم انكم تبارطاجيوهم مع الاهل ديالكم وصحابكم وحبابكم، باش هكا تكبر القناه ديالنا وتكبر العائله ان شاء الله، ويدخلوا عندنا ناس جداد حتى هما يشرفونا بزيارتهم. ونتمنى ان يكون خفيف على قلوبكم. ما تنساوش اللي ما مابونيش وكيتفرج فيا ما تنساش اخي او اختي انك قبل ما تفرج في الفيديو انك تابونا وتفعل الجرس باش هكا يوصلك ديما جديد ديال فاتي فلوغ. اسم القناه ديالي فاتي فلوغ، ما تنساوهاش. المهم البنات ندوزو باش نقول لكم الحويجات اللي انا خديت من عند السيد اللي كيدير داكشي ديال 5 دراهم. المهم البنات خديت هذه، كنت في يدي قلت لكم كناخذها من عند السيد ديال اللي كيدير داكشي ديال 5 دراهم. ها هي حسب 5 دراهم. هذه الكبيره، الصغيره على الملحمات كتلقاوها ب 5 دراهم، هذه الكبيره ب 5 دراهم. وخديت انا من عشاق الكاشير، كيعجبني بزاف بزاف. خديت هذه البنات مرتديله، غنجربها. مرتديله طبيعيه غنجربها ونقول لكم كيفاش واش زوينه ولا لا. هذه اول مره غناخذها. وهذه بالجبن، لا يا ربي، هذه مرتديله مطبوخه، يعني هذه مختلفه على هذه. المهم انا غنجربهم ونقول لكم واش زوينين ولا لا. صافي. وخديت هذه بلاصوص ديال المطيشه كتعجبني بزاف. صافي خديتهم. وخديت هذه عندنا 5 دراهم. صافي خديت 20 درهم ديال الكفته اللي غنديروا بها العشيوه ديالنا اقتصاديه. صافي هادشي اللي كاين. كنت باغا نقلي الصراحه الفريت، ولكن ما عرفتش واش نقليه ولا لا، غنشوف ولا بقى لي الوقت او لا. الا بغاو هاني غنقليه، الا ما بغاوش ما غنقليش. المهم يلا خليكم معايا البنات. صافي هادشي اللي خديت. صراحه البنات هذاك السيد ديالو 5 دراهم كيدير داكشي زوين صراحه ورخيص. انا كنت كنتقدا هادشي بحال هكا، هادشي التخلبق الصغير كنتقداه من عند الهري، لقيت هو ديك اللي 5 دراهم، يعني داكشي رخيص وناقص وزوين. يعني انا ان شاء الله المره الجايه ملي غنتقدا داكشي ديال الشهر غنتقدى نشارك معكم التقديه اللي خديت من عند الهري والتقديه اللي خديت من عنده هو ديال 5 دراهم. يلا المهم ما نطولش عليكم، خليكم معايا.
صافي هنايا درت الطواجن ديالي، درت فيه ديك البصله شوله حتى هكايا، قطعتها صغيره، درت فيها شويه البزار، شويه الثومه بودر. اللي ما عندوش الثومه بودر يحك الثومه على حسب. انا كتعجبني الثومه بزاف كنقوي منها. درت شويه خرقوم عرق، شويه ديال السكينجبير، شويه الكمون، صافي. وغندير شويه الزيت، شويه الزيت وشويه الملحه. هادشي اللي كندير فيها البنات، ساهله دغيا كطيب، مكتاخذش الوقت بزاف. وكيعجبني نحك مطيشه و ميم طون ندير هذيك ماتشا اويا، هذيك اولا سوليس اللي كتباع ب5 دراهم، راني شاركتها معكم دابا. صافي كنخلي داكشي تا كيتشحر مزيان، وعاد غندير الكفيته ديالي.
صافي البنات، ها الطويجين ديالي كيطيب. درت ديك لاصوص اللي قلت لكم ديال ماتشا اللي كنشري ب5 دراهم، درتها من الفوق. ها هو كيطيب دابا. هادشي كله غادي يشرب، ما غتبقاش هاد المرقه كلها غادي تشرب وغطيب ديك الكفته. كتجي الصراحه بنينه وزوينه. المهم هذه هي الطريقه ديالي في الطياب ديالها. هذه ماشي الكفته ديال البقري وماشي الكفته ديال الغنمي، هذه الكفته ديال العداند. صافي دغيا كطيب. هي اللي درتها لهاد العشاء هذا. صراحه العشاء ديالنا المتواضع. قبلوا علينا ومرحبا بكم، واللي كتوحم تسمح لينا. صافي هادشي اللي كاين البنات، ونكملوا الروتين ديالنا ان شاء الله. الكوزينه كما كتشوفوا هي جمعتها، غسلت دوك الماعات اللي كانوا شويه. لافافور باقا فيه غير الرغوه ديال التيترا مغسول، غير ديك الرغوه ديال التيت، حيت انا كنقوي داك السائل ديال الاواني ديال كنقويه بزاف. صافي ها هي جا معاها. وصافي البنات هادشي اللي كاين. صافي البنات، هاد الطويجين ديالنا وجد، العشيوه ديالنا وجدات. هذا حطيت غير داك الخبز المحراش. صراحه باقا ما كيلتش القمح، ان شاء الله غنكيلو ونشارك معكم العجينه ديال القمح اللي كنعجنها. كيجي الصراحه زوين، كنطيبو في واحد الفران راه معروف الصراحه. صافي هاد الطويجين ديالي كما قلت لكم ها هو واجد. نتمنى هاد الفيديو يكون اعجابكم، كما تكون خفيفه على قلوبكم. ونتمنى اللي كيشوف فيا دابا وعجبته القناه ما ينساش انه تابونا ويفعل الجرس باش كيوصلوا ديما جديد ان شاء الله ديال فاتي فلوغ. اسم القناه فاتي فلوغ. الا كنتو كتفرجوا فيا نتوما كتعشاكم ونقول لكم الصحه وراحه. شكرا بزاف على الدعم ديالكم والتشجيعات ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله فيديو جاي على القناه ديالي. ما تنساوش انكم ما تنسونيش من الدعم ديالكم والتشجيعات ديالكم، ما تنسونيش من البارطاج ديالكم، وما تنسونيش من لي لايك واحد الكومونتير زويون بحالكم. بسلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي على القناه ديالي فاتي فلوغ.